بسم الله الرحمن الرحيم. عملت طبقة كده من البسكوت، تمام، وحطيت عليها طبقة من الكريم شانتيه مناسبة كده وحلوة، حطيت عليها شوكولاتة. تمام. بصوا بقى كان طعمها حلو قوي قوي قوي. حطيت البسكوت من فوق، رصيته زي ما رصيت الطبقة اللي من تحت، رصيت زيها من فوق بالظبط عشان لما اجي اقطعها تبقى كلها زي بعضها. تمام. هحطها في الفريزر بقى، بس هلبسها كيسة واحطها في الاسترتش راب قبل ما ادخلها الفريزر. تمام. واسيبها من ساعتين تلاتة كده تجمد. هطلعها من الفريزر اقطعها. يستحسن اول ما تطلعها من الفريزر ما تقطعهاش على طول. تمام. سيبيها تبرد شوية، وبعد كده قطعها عشان تبقى سهلة معاكي في التقطيع. بصوا قطعتها كده بالشكل ده، طلعت قمر قمر قمر. جربوها، تديكي كمية حلوة قوي، وهتبقى موفرة وجميلة واقتصادية، وكفاية ان انت عاملاها في البيت. بصوا بقى ولادك هيفرحوا بيها قوي، واقتصادية وجميلة وطعمها حلو جدا، وطعم البسكوت فيها حلو قوي. والسلام عليكم، في فيديو جديد.